اخي هادشي هذا حشومه اخي، داروا مع هادشي خوتنا الجزائريين مع المغاربه، ما يمكنش هادشي اخي. ترحبنا بهم ملي جاو عندنا المغرب وتعاملنا معاهم تعامل زويون وهادي، والجمهور راه رحب بهم وهادي. انا اخي كعسكريين وهادي والجمهور ما حبيناش داكشي وقع عليهم، وخص ضروري تنديروا لنا شي وقفه هادي مع خوتنا، وكلشي يهضر على هادشي، دخل كلشي، دخل كلشي، دخل في هادشي اخاي ويهضر في هادشي هذا. راه ماشي حشومه تعداو على الدراري مساكن ولا اللعابه وعلى الرئيس، ماشي رجوله هادي. بالرجوله اخوتي ديروا شي حاجه، شي حل ولا شي لعبه، الناس يدخلوا يهضروا معنا شي حاجة ولا هادي. هادشي تعدوا، حنا كلنا مشينا تما يتعدوا عندنا هما كمغاربه، تجي عندنا النفس عليهم، واخا هكاك راه خوتنا كازا. المهم كلنا مغرب واحد، ضروري الشعب كامل مغربي، راه كلشي بقى فيه الحال على هادشي هذا. جمهور الجزائر ماشي في عائلة دي دار وبغاو يديروا معاهم داك الشيء، ملي جاو هنا كاع ما يرجعوا كاع الجزائريين، ولكن رحبنا بهم لان حتى هو دار معاهم زوين ديالنا وكلشي، وفي الاخير يديروا التعدو هذا ليها، راه ماشي رجوله اخي. شو هما هادشي هذا؟ وانت نطالبوا اخي الناس وهادي ودخلوا في هادشي وديروا شي تحقيق اخي، الناس ديال الفيفا يوقفوا من فاق سطيف، يديروا معاهم شي حل، شي غرامة ولا شي حاجه، المهم تحل هادشي اخي. حنا كمغاربه.